أمطري غيثا مغيثا نافعا سح خيرا جاء من رب السماء. أمطري سقيان ماء دائم جللينا واغسلي عنا العنا. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملئ الأرجاء سحرا ونقا. السلام عليكم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. مرحبا بكم جميعا. ما معنى توحيد الربوبية؟ توحيد الربوبية هو الإقرار بأن الله خالق كل شيء ورب كل شيء ومدبر كل شيء والمتصرف في كل شيء، فالله خالق لا يقدر على الخلق إلا الله. قال ربنا سبحانه: الله خالق كل شيء. وقال عز من قائل: ألا له الخلق والأمر. والمراد بالخلق هنا إيجاد الشيء من لا شيء، وهذا لا يقدر عليه إلا الله. والله مدبر كل شيء، متفرد بتصريف هذا الكون. قال سبحانه: يدبر الأمر. والله سبحانه مالك كل شيء، المتصرف في كل شيء. قال تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. فهذا هو توحيد الربوبية. من العجيب أن كل البشر يقرون بتوحيد الربوبية، يقرون بأن الله هو الخالق المدبر مالك كل شيء، يقرون بذلك. قال الله تعالى عن المشركين: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. وقال تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. فكل البشر عبر كل التاريخ يؤمنون بالله الخالق الرازق المدبر مالك كل شيء. وحتى عباد الأوثان والأصنام أيضا يقرون بتوحيد الربوبية. ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول: ومن ظن في عباد الأصنام أنهم يعتقدون أن هذه الأصنام تخلق العالم أو تنزل المطر أو تنبت النبات أو تخلق الحيوان أو غير ذلك فهو جاهل بهم، بل كان قصد عباد الأوثان لأوثانهم من جنس قصد المشركين بالقبور. فعباد الأصنام والأوثان يفعلون بالضبط كما يفعل الشخص الذي يذهب إلى القبر ليدعو صاحب القبر، يقول: يا صاحب القبر، يا فلان، يا شيخ فلان، اشفني أو ارزقني أو اشف ابنتي أو غير ذلك من الشرك. فهذا الشخص يعلم أن الله هو الخالق وهو الرزاق وهو المتصرف في هذا الكون، لكنه ذهب لصاحب هذا القبر ليدعوه. نفس الأمر بالضبط. عباد الأصنام عباد الأوثان يعلمون أن الله هو الخالق المدبر الرازق، ومع ذلك أشركوا معه الأصنام والأوثان في العبادة والدعاء. فكل الديانات تؤمن بالله الخالق الرزاق المدبر. كل البشر على توحيد الربوبية. وقبل سنوات حاول العلماء في الغرب دراسة القبائل الأفريقية البسيطة التي تعيش حتى اليوم على جمع الثمار، فدرسوا ديانات هذه القبائل ليكتشفوا أن أيضا هذه القبائل على توحيد الربوبية، تؤمن بأن الله هو الخالق الرزاق المدبر. وجرت هذه الدراسات على قبائل في أفريقيا واستراليا. وفي بحث آخر لتاريخ الديانات على الأرض أجراه علماء غربيون قبل حوالي 100 عام ليكتشفوا أن جميع الديانات على وجه الأرض تؤمن بتوحيد الربوبية، تؤمن بأن هناك إلها خالقا رازقا مدبرا. والآن أنا أسألكم: هل توحيد الربوبية كافي؟ هل يكفي أن يموت الإنسان على توحيد الربوبية؟ والإجابة هي لا. توحيد الربوبية لا يكفي حتى يكون الإنسان مسلما لله. فما معنى أن تؤمن بأن الله هو الخالق ثم تتخذ معه الأوثان أو الأصنام أو تدعو غيره؟ فكل الكفار وكل المشركين على توحيد الربوبية يؤمنون أن الله هو الخالق وهو الرازق، وجعلوا معه آلهة أخرى. فهذا الشرك الذي ارتكبوه أحبط عملهم. فتوحيد الربوبية وحده لا يكفي ولا تكون به النجاة في الآخرة. فكل الكفار وكل المشركين على توحيد الربوبية، ومع ذلك حكم الله سبحانه بأنهم
من أهل النار. قال ربنا سبحانه: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. فقد توعد الله سبحانه بدخول المشركين والكفار النار، ووعيد الله حق، فحق وعيد. فليس الإسلام وليست النجاة بمجرد الإقرار بأن الله هو الخالق أو الرازق أو المحيي أو المميت، بل لابد مع ذلك من توحيد الألوهية، من عبادة الله وحده، لابد من كمال الانقياد لطاعة الله، لابد من التسليم لشرع الله، لابد من الإيمان بجميع رسل الله، لابد من توجيه العبادة والدعاء لله وحده بما شرع سبحانه تعبده. إذن فتوحيد الربوبية لا يكفي ولا ينفع العبد عند الله يوم القيامة، إذ لابد أيضا أن يعبد الله وحده كما شرع. ولو كان توحيد الربوبية كافيا لما أرسل الله الرسل وأنزل الكتب، فإرسال الرسل وإنزال الكتب لأن توحيد الربوبية وحده لا يكفي. فصراع الأنبياء مع أقوامهم في توحيد الألوهية، إفراد الله بالعبادة، وليس في توحيد الربوبية، لأن كل البشر كما قلنا بالفطرة يقرون بأن الله هو الخالق المدبر الرازق. فالرسل أتوا ليؤكدوا هذه البديهة البسيطة، بما أن الله سبحانه هو الذي خلقك ورزقك وأنت تعلم ذلك بفطرتك، إذن عليك أن تعبده وحده، أن تدعو الله وحده. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. فهو وحده سبحانه الذي يستحق العبادة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون. فإذا خلقك وهداك ورزقك فمن شكر الله أن تتقيه سبحانه، أن تعمل بما أمرك وأن تنتهي عما نهاك عنه، أن تخشى عقابه وترجو ثوابه، أن تخضع رقبتك له سبحانه، فهو باريك وهاديك. إذن خلاصة هذه الحلقة: توحيد الربوبية هو الإقرار بأن الله سبحانه خالق كل شيء ورب كل شيء ومدبر كل شيء. وتوحيد الربوبية يسلم به كل البشر، فالبشر جميعا عبر كل التاريخ يسلمون بأن الله خالق كل شيء، وأن الله هو الرزاق وهو المدبر. لكن توحيد الربوبية لا يكفي حتى يكون الإنسان مسلما لله، فكل الكفار على توحيد الربوبية ومع ذلك هم من أهل النار. فلا بد من توحيد الألوهية، لا بد أن يعبد الله وحده، لا بد من الإيمان بجميع رسل الله. أشكركم على حسن الاستماع، ونلتقي إن شاء الله في حلقة جديدة من الإيمان سؤال وجواب، والسلام عليكم. ارسم البسمات فوق شفاهنا، حرك الأشواق كي يحلو اللقاء، ركضنا يحلو كذاك نشيدنا، وجمال الماء يستجدي الوفاء، وجمال الماء يستجدي الوفاء.